السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم اخوتي عندي كتف في الفران وعرافقو بالخضره في الفران. تجي الخضرة اخوتي ديال الفران زوينة وبنينه. واني اليوم رانا درتها ريجيم، ما كثرتش لها العطريه وما درتلهاش الخل بزاف. وهذه هي الغديوه ديالنا خوتي، ريجيم ديال نهار اليوم. راه ما بغيتش انا نكثر ليدام، انا كلشي غنشاركو معكم ان شاء الله بالتفاصيل ولايكات وكومونتيرات اخوتي. صافي هانتوما بسم الله نمشيو دابا للمقادير. هانتوما كتشوفوا عندي معلقه صغيرة ديال الملحة، عندي الثومه والربيع تنديرها في المجمد، عندي شوية البزار، عندي نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه السكينجبير سمحوني، ونص معلقه الكمون، شوية ديال الخرقوم سكينجبير. ما تنكثرش العطريه بزاف، راه كل حاجة درت منها شوية، راه ماشي نص معلقه، راه هذاك النص ديال نص معلقه. صافي غنخلط كلشي مع ديك الزويته بلديه. هو باش غنشرمل الكتف رانا شفتو درت الزيت عا شوية، ما تنبغيش نكثر ليدام. صافي غنخلط هذيك العطريه مزيان، هانتوما كتشوفوا. صافي غنشرمل الكتف هانتوما، هي تيعجبني بالشويه د الربيع وتيجي بنين اخوتي، ما نقول لكمش كي تيجي هكا الكتف مشرمل بشوية د الربيع والعطريه، تيجي غزال مذاقو تيجي روعه. صافي هانتوما هي شرملتو. دابا اللي عنده الوقت راه يشرملو يخليه يبات، وانا ما عنديش الوقت غنشرملو وغنحطو يطيب. هانتوما هي صافي. وعندي جوج بصلات نقطعهم فوقو. عندي كلشي ان شاء الله غنشاركو معكم وكلشي غتشوفوه ان شاء الله اخوتي. ونتمنى من الله ينال الاعجاب هاد الغديوه ديالنا وتعجبكم، وما تبخلوش عليا بالكومونتيرات ولايكات، وجزاكم الله كل خير. ونتمنى من الله اخوتي الشرح ديالي يكون في المستوى. صافي هانتوما كنتو تشوفوا دابا غنقطع هذيك البصله وصافي، وغنحط داك الشويه ديال العطريه اللي بقى. صافي وغنغطي الكتف ديالنا وغندخلو الفران. الفران راه عندي مسخن، وغنشعل عليه من تحت ومن فوق ونخليه يطيب في الفران ديال الضوء. صافي يعني يحتاج ليا 3 السوايع، وانتم على حساب بعد ما يطيب غنشاركو معكم ان شاء الله. صافي دابا نغطيه بالكاغ ديال الطياب. صافي وغنزيد نغطيه بالكاغيط من الفوق. صافي دابا نتوما جيت الخضرة باش نصايبها هي ندخلها الفران. عندي شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملحة، وشوية ديال الكمون، شوية ديال البزار، شوية ديال الخل. ما عنديش انا التحميره، وما غنكثرش العطريه بزاف، وما غنكثرش ليدام بزاف. درت عا شوية ديال قياس زوج معالق ديال ليدام. هانتوما عندي شوية ديال الثومه والربيع. خوتي رانا حاطه لكم الخضرة مخله في الفران، راه حاطاها لكم قبل من هادي، راها جاية ما نقول لكمش كي جاية. واني هادي انا نقصت ليدام ونقصت شحال من حاجة باش ما تجيش. دابا انا ضراني المعدة ولوستي حتى هي عيانه. صافي درت داك الشيء ريجيم. صافي هانتوما فرشت الكاغيط. دابا غنبقى نشرمل ونحط في الطاوه وغندخلها ان شاء الله للفران. هانتوما كنتو تشوفوا خوتي، انا راه درت ال courgette، درت اللوبيا، درت الشيفرول، درت خيزو، درت البطاطا، درتهم الخضاري كاملين. انا خوتي تعجبني الخضرة صراحة، ما نقول لكمش تحمقني الخضرة. صافي هانتوما كنتو تشوفوا انا درت ديك الطريقة ثاني نخيزو، نقطع شوية غليظ، وال courgette راه قطعتها غليظة. وانا كلشي تنشاركو معكم اخوتي، ونتمنى من الله هادشي ينال الاعجاب. صافي نتوما كنتو تشوفوا تنساليها ان شاء الله كاملة الخضره. صافي دابا تاني عندي شوية العطريه، كل حاجة عندي لها بحال هكايا وتنستف في الطاوه. ونتمنى من الله اخوتي ما تبخلوش عليا بلايكات وكومونتيرات ديالكم، وجزاكم الله كل خير اخوتي. بقى لي واحد كورجيطه ما شتاش انا قطعتها. دابا عندي الشيفرول وعندي تاني البطاطا. درت جوج بطاطات نتوما كنتو تشوفوها، نقطعها بحال الفريت. صافي هانتوما هي حطيت كلشي. صافي وغندخلها الفران ان شاء الله باش طيب. طبعا نغطيها بالكاغيط وغنغطيها بالكاغيط النقري وغندخل كلشي يطيب. بعد ما يطيب هانتوما الكتف ديالنا طاب. صافي الخضرة حتى هي راها طابت. صافي دابا خوتي غنحطوا الغديوه ديالنا ان شاء الله. نتوما كنتو تشوفوا الكتف جا محمر نيت وجا بنين اخوتي، ما نقول لكمش لا ريحه عاطيه منه، وجا ملخ، جا غزال، جا غزال اخوتي. وبصيله جات معسله، شوفوا لونها حتى هي كي جات محمرة، كلشي جا زوين اخوتي وكلشي جا لذيذ. صافي دابا نحط في الطبيسيل ديال التقديم. ها نتوما كنتو تشوفوا الخضيره ديالي هي حتى هي طابت. انا راه ما بغيتش نكثر اخوتي العطية، ما بغيتش نكثر هذاك الملونات بزاف. ايوا خوياتي الصحيحة على قد الحال، قلنا نديرو غديوه صحية. ايوا اش غنديرو، الحمد لله على كل حال. صافي ها نتوما دابا نستف الخضيره، انا حطيت البطاطا، حطيت ونتوما اللي بغى اللون مثلا يعطيكم اللون البطاطا وكل شيء، غديروا شوية ديال التحميره باش يجيكم هذاك الشيفرون شوية بحال اللي مذهب، والخضره كلها تتجي مذهبه. اللي بغى يدير شوية ديال التحميره، انا درت هكاك. صافي هانتوما كنتو تشوفوا اخوتي. صافي دابا نمشي نجيب الكتف ديالي من الفران، حيت انا دخلته الفران باش يبقى سخون. صافي دابا تنخرجو من الفران، راه باقي كلشي سخون، هانتوما باقي كلشي البخار طالع منه. صافي وغنحطوا الغديوه ديالنا وغنتغداو ان شاء الله باذن الله يا ربي وباذن الرحمن. شوفوا الكتف قداش كان وقداش ولا. ايوا الحمد لله على كل حال. صافي اخوتي هذه هي الغديوه ديالنا، وغنقول لكم بسلامه، والفيديو اللي جاي يلقاكم على خير ان شاء الله.